اش واقع جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة شبابية بامتياز. الخبر من قلب الحدث. المشكل ماشي غادي نطرح لك المشكل، المشكل طارح نفسه بنفسه. ها انت دابا دايز انت بروحك راك كتشوف هاد الطريق هذه اللي كاين، واش هذا باقي عصر هذا ان زون توريستيك بحال هذه فيها بحال هذا؟ راه خايف مونتي فوار في الدار تشوف الغبره كيفاش دايره. راه الا داز طوموبيله من هنا راه بحال الا شي عجاجه كتضرب ولا ما عرف شنو هو. هادشي راه ما تلقاش في بلاصه اخرى. بارابور الجديده بارابور البوزيد راه ما خاصهاش يكون فيها حاجه. واش هذه الالفيه الثالثه باقي عندنا الغبره حنا قدام ديورنا؟ راه حشومه عادي هادشي، ما خصوش يبقى هادشي. هادشي ماشي لصالح المواطن، المواطنين مكرفسين. على ريكور دات هاد الاصلاحات شويه في الشارع، راه الحمد لله بعد ملي دات هاد الاصلاحات شويه في الشارع. اما وما كملوهاش، يا ريتهم كانوا كملوها. علاش ضربوا الشارع وما دخلوش لهاد الزناقي؟ علاش هادي فون با بارتي دي بروجي؟ ما فهمتش والله. الا داروا هذوك زوقوه من برا وخلاو الجناب ديالو وبينوا ديك الواجهه ما فهمتهاش والله. ما فهمتش زعما هذا عيب. حتى لا طوموبيلات لي سوكوس لا غبره لا زعما ما عرفتش انا. هاد الساكنه متضرره بزاف يعني في الحاله اللي وصلنا لها. Voilà, bon, je parle du côté de Sidi Bouzid. J'habite Sidi Bouzid, je viens chaque été. Je trouve que c'est pas normal que toutes les routes sont trouées. Toutes les quand ça s'appelle devant les maisons, c'est pourri. Il n'y a pas de poubelle, il n'y a pas de gestes faits. Je vois que les routes, quand ça s'appelle, ne sont pas faites. Je vois quand ça s'appelle que rien n'est fait et quand on va se plaindre aux dirigeants qui s'occupent de ça, ils nous disent que c'est en cours de traitement et ça fait des années que ça c'est en cours de traitement. Donc je suis vraiment choqué, je suis vraiment désagréablement énervé. Donc si les gens mettent un coup de pouce, nous aussi derrière nous serons là pour mettre un coup de pouce. Mais si une personne ne peut pas quand ça s'appelle faire tout toute seule, donc on demande à des gens qu'ils soient haut placés, responsables, pour qu'ils puissent vraiment agir dans cette ville. Car beaucoup de choses est encore à faire. Et c'est une super ville. عينا ما ندوي والو جاو صابو هنا وخلاو الدرو اللي مهمين اللي حنا كنسكنو فيهم ديما. ما عندنا لا فين نحطو لا طوموبيل لا حتى شي حاجه، لا نخرجوا ولا حتى شي حاجه. التوريست كيجوني هنا عاوتاني فهمتيني، شنو هي تشوفوا الدنيا مزيانه فهمتيني. الفاميليا كنجوني هنا عندها وكنشوف راه هادشي كاين الدروبه معدلين كاين الدروبه مخسرين فهمتيني، شنو يعدوا هادشي الدنيا هادي. ما يمكن سيدي بوزيد راه شي حاجه ديال الدور، راه ما خصوش يكون بحال هكا، راه قانون. المشكل اللي كاين دابا هو كاين شويه الازبال وشويه التعفنات، وخص المسؤولين يقوموا بشي تغييرات تكون ايجابيه. بحال هاد الزبل اللي تنشوفو هنايا وهاد الطريق اللي ما مصوباتش، عندنا هاد الزبال خطر على المشروع اللي دب. هادشي اللي سوية العناية ما تنساوش تابوناو معانا في لاشين يوتيوب وديروا جيم لاباج فيسبوك.